بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم. إخوان مرحبا بكم في تتمة الفورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيسي ولا بالخصوص أناليز دي سيركوي السيمي كوندكتور. دونك بعد ما شفنا démonstration première relation sur la valeur moyenne égale W max sur P. Maintenant on va voir la valeur démonstration la valeur efficace égale tension maximale sur racine 2. Donc كلا وطريقكم غندو إن شاء الله مباشرة في الديمونستراسيون. On a tension efficace égale tension maximale sur racine 2. Donc هذه relation وندير لها الديمونستراسيون ديالها ونعرف لا سورس ديالها منين جات. تري بيان. كذلك عندي tension de T وهنايا T عندي هنايا السينيال 0 T sur 2 هنايا T. دونك نعرف بأن tension de T دائما هو I max sinus oméga T. Donc tension efficace كذلك surface sur période. من هنا غادي ندير الكاري efficace كاري كيساوي لا surface كاري كيساوي البيريود. بالنسبة للبيريود بالنسبة للسيرفاس قلت لكم هو 0 تل تي. دونك في لافالور موين درت 0 تل تي سيغ 2. دابا غندير 0 تل تي. انا نقول لكم علاش 0 اي دو تي كاري دي دو تي. مادام رفعت الكاري في افيكاس خاصني نرفع الكاري في السيرفاس ونرفع الكاري في البيريود سور تي. دونك بالنسبة للبيريود خديت تي سيغ 2. مي دابا عند الكاري غناخد دو الترنونسات ولا ندي من 0 حتى تي. 0 ديال تي سيغ 2 فوا 2 اللي هي تي سيغ 2 فوا تي سيغ 2. واضح؟ تري بيان. دونك غادي نعوض الانتيغرال بالقيمة ديالو اللي هي 0 تي اي دو تي اللي هي اي ماكس كاري سينيس كاري اوميغا تي دي دو تي سيغ تي. واضح؟ دونك ديك في الانتيغرال اي حاجة كونستون الا كان خارجة من الانتيغرال وتولي ليا اي ماكس كاري sur T l'intégrale 0 T sinus carré oméga T D de T. دونك كاين هنا واحد الخاصية رياضية خصنا نذكر بها. إلا بغيتو عارفين في المات أون سينوس كاري دو إكس تيغال كوا تيغال 1 موان كوس 2 إكس سيغ 2. واضح؟ ولكن حنا هنايا شنو عندنا سين كاري اوميغا تي. دونك تيغال كوا تيغال 1 موان الكوس ديال 2 اوميغا تي سيغ 2. تري بيان. دونك العلاقة هي اللي غنطبقها هنايا تيغال اي ماكس كاري سيغ تي لانتيغرال 0 تي 1 موان الكوس 2 oméga t sur 2 d de t. Très bien. Donc t'égale quoi? T'égale I max carré sur 2t et 2 constants خارجة et où l'intégrale 0t 1 moins cos 2 oméga t d de t. دونك هادشي كيكون مشروح بالتفصيل الممل. ما كاينش شي لوف غادي يبقى داكشي هادي كيفاش داير ليها اولا هادي منين جات ولا هادي ولا اي خاصيه رياضيه مريت فيها الا هو كنوريها لكم. اي عمليه درتها والا كنشرحها لكم باش كلشي يكون واضح كلشي يكون مفهوم ما يكون حتى شي تساؤل. والا كان شي سؤال بطبيعه الحال خليوه في الكومونتير راه ما كاين حتى مشكل. دونك دابا هذه هي الانتيغرال ديالي فينال. يعني مابقاش عندي شي موديفيكاسيون اللي غادي نموديفيها. منك تنتهي لي الموديفيكاسيون في الانتيغرال كندوز ديريكتومون لفونكسيون بريميتيف. دونك تيغال tension maximale carré sur 2 t. دونك الا قلت لكم عندي واحد الفاريابل اكس بريم شنو هو الاشتقاق ديال اكس؟ غتقول لي واحد. ها يعني واحد الفونكسيون بريميتيف ديالو الداله الاصلي ديالو راه هو اكس. واضح؟ تري بيان. دونك هنايا اكس موان وإلا قلت لكم الكوس ديال 2 اوميغا تي. دونك بالنسبة الآن هي
La fonction primitive هي x بالنسبة للكوس ديال دو أوميغا تي كيف كما قلت لكم هي موان 1 سيغ دو أوميغا تي بريم سينيس دو أوميغا تي l'intégrale 0 de t. Donc c'est égal I max carré sur 2t. دونك هنا فيما قلت لك فيما لقيت شي فاريابل غادي نعوضو بالتي، وكذلك في غندير ناقص فيما لقيت شي فاريابل غادي نعوضو بزيرو كيما درت في لا فالور مويان. بالنسبه هنا للفاريابل اللي عندي في هاد الرولاسيون عندي اكس وعندي تي مينوسكيل. دونك تيغال تي اون موان مع موان هي بلوس 1 sur l'intégrale ديال 2 اوميغا تي هي 2 اوميغا لان الانتيغرال ديال هو تي غادي تحيد. انا قلت لكم الديريفاسيون ديال ا اكس راه تبقى ليا هي ا. دونك هنا لي كونستون هو 2 اوميغا لي فاريابل هو تي. واضح؟ سينيس ديال 2 اوميغا تي فاريابل غادي نعوضها بالتي او موان بين قوسين ونفتح ثاني قوس كبير ما دير شي فاريابل غادي نعوضو بزيرو. عندي اكس وعندي تي. دونك زيرو تناقص مع ناقص زائد 1 سور 2 اوميغا سينيس ديال 2 اوميغا فوا زيرو. واضح؟ دونك تيغال اي ماكس كاري سور 2 تي. On a oméga égale 2p sur t. Donc oméga t égale 2p. Voilà. Très bien. On a t plus 1 sur 2 oméga oméga il est 2pr 2p sur t. Donc 2 هي هادي اوميغا راه هي 2 بي يعني تولي ليا 4 بي سور تي سينوس ديال 2 فوا 2 بي سور تي فوا تي ناقص on a 0 1 sur 2 اوميغا اللي هي 2 بي سور تي يعني فين لقيت اوميغا كنعوضها ب 2 بي سور تي. سينيس هادي 2 اوميغا فوا زيرو اللي هي سينيس ديال زيرو. دونك تيغال يو ماكس كاري سور 2 تي. دونك الامور راه غاديه واضحه ما كاينش شي حاجه ناقصها ولا كلشي غادي واضح. تيغال تي بلس هنايا غتولي هي تي سور 4 بي. واضح ضربات في المقلوب وهادي 2 فوا 2 هي 4 بي. مازال ما درت حتى حاجه. بالنسبه هنايا عندي تي وعندي تي غنسامبليفي بالتي غتبقى لي السينوس ديال 4 بي ديال 4 بي ناقص هنايا كذلك تولي ليا تي سور 4 بي والسينوس ديال زيرو راه هو زيرو فوا زيرو. دونك تيغال يو ماكس كاري سور 2 تي. دونك هادي كاملة تفكيت منها غتبقى ليا زيرو. دونك بالنسبة للسينوس ديال 4 بي سينوس ديال 4 بي حنا غادي نشوفو واش راه كتساوي حتى هي غندير ليها الشرح ديالها باش حتى حاجة ما تكون صايبة. بالنسبة هو المحور ديال كوس اكس وهذا هو المحور ديال سين اكس. عندي هنايا زيرو عندي هنايا بي سيغ 2 موان بي سيغ 2 وهنايا بي. نبغي نعرفو السينوس ديال 4 بي. دونك هذا هو المحور هادي هي ها بي ها 2 بي ها 3 بي ها 4 بي. دونك 4 بي جاتني هنا. الا بغيت ندير اسقاط على المحور ديال السينوس كذلك تساوي ليا زيرو. واضح؟ دونك هاديك تساوي زيرو. السينوس ديال 4 بي كتساوي ليا زيرو. دونك تي زائد 2 سور 4 بي فوا زيرو ناقص زيرو. دونك اش كتساوي ليا هي اي ماكس كاري سور 2 تي فوا تي. دونك تيغال اي ماكس كاري غنسامبليفي بالتي وغنسامبليفي بالتي تبقى لي 2 اي ماكس كاري سيغ 2. واضح؟ دونك اي افيكاس كاري تيغال اي ماكس كاري
sur 2. باش نحيد انا الكاري دونك اي افيكاس تيغال غاسين اي ماكس كاري sur 2. دونك نقولو بان الغاسين كيحيد مع الكاري دونك هي اي ماكس كاري sur غاسين 2. كاري كيحيد مع الغاسين غتبقى ليا هي اي ماكس sur غاسين 2. دونك U efficace est égal U max sur racine 2. C'est la relation finale. Donc, on va dire démonstration de la valeur efficace de la tension efficace. واضح؟ دونك كيما كتشوفوا درت مجموعة ديال المراحل اللي فيها الانتجرال فونكسيون بريميتيف فيها الديريفاسيون. دونك راه مشيت بشوية بشوية وما نقصت حتى مرحلة، وأي مرحلة وصلت ليها إلا واش شرحتها بالتفصيل الممل، لأن راه مكاينش شي لبس. وكذلك رغم ذلك نقول لكم الا كان شي حاجه ما مفهوماش ولا شي خاصيه نقصتها ولا شي مرحله شفتوني غلطت فيها فقط خليو لي تساؤل في الكومونتير وانا مستعد نعاود لكم الفيديو تتفهموا، ما كاينش مشكل. دونك هاد الفيديو هاد لي غولاسيون ديال الطونسيون ماكسيمال و طونسيون موين سي تري امبورطون. غادي نخدموه في ليكزارسي ديال الدوبل التيرنونس، وانتم غتشوفوا لابليكاسيون ديالو فاش غادي نخدموهم. نقول لك لا طول عليكم نتوقفوا عند هذا الحد لكم فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله تعالى ودعوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.